السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا بكم في قناتي لديك كروشيه، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نخدم معكم بغاسلي كما هكا، يجي في اليد درت على حسابي كما هكا. فوالا نحتاجو لهاد البغاسلي، لهاد لي بير، ونحتاجو خيط كوطون ماشي حاجة كبيرة، نسحقو إبرة، طبعا كروشيه رقم 1.5، ونسحقو قفلة ومقص. طبعا هادو هما الادوات. انايا هنايا بديت عمرت هاد المرجان، بليتو هاد لي بير عمرتهم في الخيط كيما هكا، تعمروهم بالابره. تكون عندكم محك ولا بول كيما هكا، ندخلوها، ندخلو مجموعه من الكسمو من هاد لي بير. هيا نبدو بسم الله، نقلعو هاد الابره تاعنا، نحزمو هذا باش ما يروح لناش، نحزموه، نديرو عقده باش ما يروح لناش دوك لي بول. هاد الشكل نخلو واحد مورسو، ونبدو بسم الله، نبدو نديرو عقدة البداية، نديرو 4 سلاسل، 1 2 3 4. نجيبو بول، عفوا، نجيبو بول كيما هكا، ندخلو تحت الخيط، ونجيبو الخيط الاخر تاعنا ونخدمو غرزة حشو، ونجبدو كيما هكا، نعاودو نطلعو ب3 سلاسل، 1 2 3. نعاودو نجيبو بول، وندخلو تحت الخيط كيما هكا، نجبدو الخيط تاعنا ونخدمو غرزة حشو، ونزيرو بهاد الشكل. نعاودو نديرو 3 سلاسل، نجيبو بول، وندخلو تحت الخيط هذا تاعنا، ندخلو تحته ونخدمو غرزة حشو، نزيرو كيما هكا. نعاودو نطلعو ب3 سلاسل، 1 2 3. نعاودو نجيبو بير، وندخلو تحتها ونخدمو غرزة حشو، هاد الشكل. انا غادي نكمل حتى الطول تاع المعصم ونعاود نرجع لكم. فوالا البنات، بعد ما درت 12 حبه مبغيتش نزيد نكبره، هنا في هذا تاعي كبرته شويه، نحبس عند هذا درت 12.
نجو هنايا نجو هنا نديرو نطلعو بسلاسل باش نديرو على حساب القفله 3 4 5 6 نشوفو نشوفو القفله اللي تفوت منا نورمال تفوت نورمال. نجو هنايا نديرو غرزة حشو نعاودو نديرو 3 سلاسل ونروحو هنايا هنا بين هادي وهادي هنايا نديرو غرزة حشو نعاود نديرو 3 سلاسل ونروحو لهنايا في هاد الفراغ نديرو غرزة حشو بهاد الشكل. نعاودو نديرو 3 سلاسل ونروحو للفراغ هذا نديرو غرزة حشو نعاودو نديرو 3 سلاسل ونروحو لهاد الفراغ نديرو غرزة حشو بهاد الشكل. انا نكمل كيما هكا حتى الاخر نعاود نرجع لكم. فوالا البنات راني بعد ما كملت راني في اخر السطر. هاو نتحصلوا على هاد الشكل كيما هاك. في التالي نديرو في الاخير نديرو 4 سلاسل 3 4 ونجو هنايا نديرو غرزة حشو نديرو نثبتو الخيط ونقطعوه بالشكل. دوك هنا هنايا في هذا المكان هذا نقطعو هنايا الخيط تاعنا بعد ندخلو في العمل تاعنا. وهنايا غادي نديرو القفل تاعنا. غادي نعمر الخيط في الابره ونرجع لكم. فوالا البنات عمرت الابره في الخيط ندخلوها هنا ونجيبو القفل تاعنا نثبتو هنايا انا غادي نخدمه نعاود نرجع لكم. ثبتوه غير في هذا المكان. فوالا البنات بعد ما ثبته راهي حزمت غادي نزيد نعقد قدامكم عقده واحده اخرى. ها هنا بهذا الشكل. غادي نقطع الخيط باسكو حزمت غاي هنايا. فوالا
الشكل. فوالا بقى هاد الخيط ندخلوه هنايا. هذه هي وينه نقدو نقفلو. نقفلو نورمال. ها هو البراسلي تاعنا، ها هو تاعي اللي خدمته. ان شاء الله نتمنى ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم ويكون خفيف ظريف عليكم، والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.